السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نساريكم هنا في السوق ديال خنيفره، هنا السوق ديال الخشب. باغا ندخلكم عند واحد السيد باش تعرفوا الاثمنه ديال هادشي عنده زوين. السلام سي عبد العالي، كي داير اخويا؟ لاباس؟ عافاك اخويا، واش ممكن تقول زعما الاثمنه ديال هادشي؟ هاد السلعة عندك زوينة، الارز تبارك الله. هادو 7000 ريال الستاري. 7000 ريال هادو. ها انتم المتابعين ديال العزاز، هادشي راه زوين. 350 درهم. 350 درهم السداري. وهادو الماريوات، الناس اللي ما كيعرفوش السوق ديال خنيفره، بحال الناس ديال افران الحاجب، راه من هنا كتمشي السلعة ديالو لازرو. ها انتم تبارك الله هادشي راه زوين. انا غنساريكم كاع المحل ديالو. ها انتم تبارك الله هادشي غزال. نتمنى ان شاء الله يكون هادشي كيبان لكم مزيان. ها انتم خويا عبد العالي، داك الضو كيشعل ليه عندك تبان. الضو طفيتيه هنا؟ لا، خص باش تكون الاضاءة باش تبان السلعة ديالك هنا. الاثمنه ديال الماء ديال 10000 درهم مع هذا راه الارز. 10000 درهم. 10000 درهم هكا. مليون. مليون. ها انتم هنا مليون. ها انتم بيوت النعاس، خديت بيت النعاس راه تقريبا 4 سنين هادي، والله يعمرها سلعه. انا راه ماشي كندير الاشهار ولا شي حاجة، وانما الناس اللي ما كيعرفوش هاد السيد يجيو عنده، زعما يجيو عنده لهنايا، الله يعمرها سلعه، راه الاثمنه زوينة. ها انتم غنساليكم هنا عاوتاني. 3 البيبان. هذا مور 4. مور 4. هذا مور 4 البيبان. هذا دابا 5000 درهم بوحدو. هذا 5000 درهم بوحدو. ها هو موراك. وهذا سي عبد العالي هذا شحال؟ 3000 درهم. هذا 3000. اللي الناس اللي ما كيعرفوش بهذا. 60000. 60000 ريال. هذا لارز، ما كاينش ال bois rouge. ها هما عاوتاني هنايا. كيدير الجوج هو ب 30000. هذاك جوج. هذا جوج بيبان ديال بلاصة وحده، مثلا ناموسيه ديال بلاصة وحده مع هذا، وعنده ال coiffeuse ديالو. لا راه فيه مجوره من التحت. فيه مجوره من التحت. هذا شحال قلتي لي؟ هذا 30000. هذا كيدير 30000 ريال. 30000 ريال. انا غندوز لكم من لهيه عاوتاني باش تشوفوا. 1500 درهم. هذا صورة. هذا سي عبد العالي خويا شحال؟ هذا 5000 درهم. باش ندور من لهيه بلاصة فين كيبان كاين الضو. هذا 5000 درهم. راه محيدين ليه البيبان، راه وريتكم بحالو ليه. ها انتم هادشي كله زوين، النوامس د الخشب ديال الارز وكلشي عنده زوين. ها انتم الناس ديال افرا اللي كتمشيو للمكناس كيكويوكم كيعطيكم ال bois rouge، هذا راه الارز. ها انتم هادشي زوين. انا نوريكم السوق كامل. شا سي عبد العالي، هاد البلاصة كاملة اش كيسميوها؟ سوق الخشب. ها؟ احطاب. سوق احطاب. اللي بغى يجي يسول على سوق احطاب ويسول على سي عبد العالي، راه دابا ندير لكم النمرة ديال التليفون ديالو هنايا اللي بغى يتصل به. 06 54 79 27 60. ها انتم هذا الرقم ديال مول المحل، راه عنده الماكينة ديال الخشب هنا، كتصاوبوا الحاجة على يديكم، وراه الارز. هادشي زوين. يلا المتابعين ديالي العزاز، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى ان شاء الله تجيو عند هاد السيد هذا، راه زوين الله يعمرها سلعه. انا راه جيت عنده من افران، عجبتني السلعة ديالو، وانا جيت عنده اليوم، والله يعاونكم. شكرا. ها انتم المتابعين ديالي العزاز، هذا هو المنشار. هذا المنشار فين تيدوز الخشب هنايا، وها الخشب عنده هنايا، عنده الارز، عنده الارز. كتعرفوا ريحه الارز باش الا جيتو تشريو كتشموا ريحه الارز في الماريو اللي كتشريو. وعنده حتى ال bois rouge، ولكن كل واحد على حساب جيبو. هنايا فين كيدوز الخشب، فين كيدوز، فين كيزير الخشب. ها انتم هذا هو ال bois rouge، ها انتم راه ابيض. والارز كتعرفوه باللون ديالو احمر. هذا راه ما كيغش، كاينين اللي كيغشوا كيصبغوا بالدوليو تيبان لك الماريو احمر، ولكن فاش كتجي بحال كتخبشي هكا شوية جنب الماريو كيبان لك راه مصبوغ. هذا السيد هذا راه ما معاش المزاح، راه مسكين تيقول لك الحاجة الا صدقات ماشي هي هذيك ردوها ليا. ها انتم الارزه سي عبد العالي هنا، ها انتم شتي اللون ديالو هذا راه ما غير ال vernis اللي فيه صافي هذا. ها انتم كي داير اللون ديالو النيت. ها هذا الشيء تبارك الله غزال. غير اجيو راه ما تندموش على هذا السيد والله العظيم، غير اجيو عنده مسكين راه تيتعامل مزيان.